السلام عليكم. فيديو جديد. لا سوليسيون ديال التمرين اللي خليت في اخر فيديو. قبل ما نبداو ان شاء الله لا سوليسيون، ما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس، ديروا لايك اي لي كومونتير باش ان شاء الله تدعمونا باش نديروا دي فيديو جدد ان شاء الله. وشكرا على اللي كيكومونطيو لينا. دونك نبداو الحل ان شاء الله باذن الله. عندنا واحد الكولون ديال ا، كولون بي. كولون ا فيه ارقام وكولون بي فيه ارقام، يعني فيه لي نومبر غولاتيف ماشي ديسيمو، سو سون غولاتيف ناتوريل، باش نعرفوا الطريقه ديال لاديسيون سوستراكسيون، ونعرفوا الدور ديال لي سين، لو سين بوزيتيف لو سين نيجاتيف. دونك عندنا نمشيو لا بروميير لين. عندنا ا كتمثل لينا موان 2، بي كتمثل لينا 5. غنجيو نديرو اوبيراسيون بيناتهم، واحد العمليه بيناتهم اللي هي عمليه الطرح. ا موان بي شنو كتمثل ليا؟ ا هي موان 2، وشنو كتمثل ليا بي؟ هاد لا شيء كتعني بلس 5، عندي بلس 5. دونك غادي ندير موان، غنحل واحد القوس وندير بلس 5. هاد الاقواس لي بارونتيز قلنا الدور ديالهم باش كيفرقوا لنا ما بين لو سين وما بين لوبيراسيون. بلس سي لو سين ديال لو نومبر و لو موان سي لوبيراسيون دو سوستراكسيون. دونك شنو كنقولوا في لا سوم ديالنا؟ عندي موان 2 موان بلس 5. اشنو كنديروا اول حاجه في العمليه؟ كنشوفوا كنقارنوا الاشارات، كناخذوا اشاره العدد الاكبر، كنقارنوا لي سين، كناخذوا لو سين ديال لو نومبر لو بلي غران. لو نومبر لو بلي غران سي 5. اول حاجه عندنا قلنا لوبيراسيون ديالي هي موان 2 موان بلس 5. قلنا كناخذوا لو سين ديال لو بلي غران. لو بلي غران عندي هو 5، كناخذوا لو سين بعدا. لوبيراسيون اللي كنديروا بيناتهم، بما ان عندي الاشارتين مختلفتين وعندي لوبيراسيون اللي بيناتهم هي الطرح. دونك موان 2 موان بلس 5. شنو كنديروا في العمليه؟ كنديروا العمليه اللي كنعرفوا دائما، العمليه ديال الناقص اللي كنعرفوا هو كنقصوا العدد الاكبر من الاصغر. كنديروا 5 موان 2. 5 موان 2 سي كوا؟ سي 3. دونك بما اننا خدينا الاشاره ديال لو بلي غون غتكون عندي هي بلس 3. داكوغ. دونك الحل ديال هاد لوبيراسيون هي بلس، خليت الاطار شويه ضيق، كنتمناها هو الحل يكون باين هنايا. قلنا الجواب ديالها هي بلس 3. داكوغ. نكملوا لا لين ديالنا. عندي انا موان بي. شنو عندي في لو كولون ديالي؟ عندي بي كتمثل ليا 5، ولكن هما ما طالبينش مني بي، طالبين مني موان بي. دونك غادي ندخل هاد 5 هادي، غندخل عليها واحد لو موان، ça va être moins 5. سي كلير. دونك تبدل ولا عندي موان 5. غادي ندوزو لا تروزيام اوبيراسيون. عندي ا بلس موان بي. دونك ا ديالي سي موان 2، وعندي بي هي وعندي موان بي. دونك لوبيراسيون اللي بيناتهم هي بلس. غناخذ الا، قلنا هي موان 2. داكوغ. لوبيراسيون اللي بيناتهم سي لو بلس، وغناخذ موان بي هي موان 5. بما ان عندي لي سين كيف غادي نغاردي لا ميم سين. اون لا ميم سين، اون غارد لا سين، لو سين باردون سي لو موان. وغندير لوبيراسيون بيناتهم عاديه. اول حاجه خدينا لو سين اللي غنحتاجو اللي هي موان، وغندير لوبيراسيون بيناتهم 2 بلس 5 سي 7. دونك لا سوليسيون ديالي هي موان 7. غنجيو هيا لا ميثود كيفاش حسبناها كنظن باينه في لا فيديو. غنديرو نيشان، غادي نديرو النتيجه ريزولطا سي موان 7. داكوغ. اون كونتيني. غنمشيو لا دوزيام لين. لا دوزيام لين عندي شنو كتقول لي لوبيراسيون؟ هي ا موان بي. داكوغ. ا موان بي عندي ا سي 1 وعندي بي سي موان 2. غادي نديرو ا هي 1. هاد الموان شنو هي ديال لوبيراسيون ماشي ديال بي. لوبيراسيون ديالي هي موان، عاد غادي ناخذ لو بي ديالي شنو كيمثل ليا؟ هو موان 2. دائما كنديرو هاد لي بارونتيز باش كنفرقوا كي كنقول لكم ما بين لو سين وما بين الاشاره ديال لو سين وما بين الاشاره ديال لوبيراسيون. داكوغ.
قلنا عندنا لوبيراسيون هي موان. اول حاجه شنو كنديرو فاش كتكون عندي شي اوبيراسيون كنقارن الاشارتين الا كانوا عندي مختلفتين. دونك عندي دو سين ديفيرون، دونك كناخذ دائما كناخذ لو سين ديال لو بلي غران نومبر. لو سين دو لو بلي غران نومبر سي موان. لوبيراسيون اللي كندير اللي كنعرف دابا كنسى لي السين وكنخدم داكشي اللي عرفت في الابتدائي. الابتدائي شنو كيقولنا في الطرح؟ كيقولنا العدد الاكبر ناقص العدد الاصغر. دونك حطينا دابا الاشاره تهنينا منها. غنجيو دابا نحسبوا الطريقه الاعتياديه ديال الطفوله. 2 ناقص 1 هي 1. دونك الخارج ديالي ديال العمليه هو ناقص 1 موان 1. غنمشيو لا ميم شوز. عندي موان بي ولكن عندي هنا موان 2. دونك انا عندي موان بي. شنو هي بي ديالي هنا؟ ها الموان ديالي، ولكن شنو هي بي ديالي هنا؟ هي موان البي ديالي هنا هي موان 2. دونك هاد الناقص ديالي ها هي، و لو بي ديالي ها هي. هادي هي البي ديالي كلها، و لو موان ديالي ها هي. باش كندير لو كونطرير، الا دخلت لو موان على لو موان شنو غتولي ليا؟ الدرس ان شاء الله الماجي ديال ملتيبليكاسيون ديفيزيون غنفهموا هاد القضيه. موان فوا موان توجور ايت ايغال ا بلس. دونك غتولي ليا هي بلس 2. جيسبر تكون كلير. بلس 2 سي كلير. غادي ندوزو لوبيراسيون. عندي ا بلس موان بي. شنو قلنا؟ ا ديالي هي 1. لوبيراسيون سي بلس. غناخدو موان بي. ها هي موان بي فين حسبناها؟ هي بلس 2. هنا سي كلير شي حاجه اللي هي باينه. بما عندي الاشارات كيف قلنا ما عندي حتى حاجه كتعني بلس. بلس 1 بلس 2 الاشاره غتكون عندي اوتوماتيكمون سي بلس. لوبيراسيون اللي عندي هي بلس اللي عرفناها في الطفوله هي 1 بلس 2 سي 3. الخارج هو بلس 3. جيسبر سي كلير بور فو. دونك غادي نكملوا لا ترويزيام لين ديالنا. غادي ناخذوا ا هي 3. عندنا لوبيراسيون هي موان بلس 5. هنا قلنا واحد البياج خصنا نردوا له البال. بالنسبه للمبتدئين اون فوا غتفهموا لا تكنيك ما يبقاش بالنسبه لكم بياج. هنا هاد لوبيراسيون هذه الا دخلت لي على لو سين غادي ترد ليا. عندنا كيف قلنا كيف قلت في واحد الدرس ديال ملتيبليكاسيون انا غادي نقولوا بغيف وتحاولوا موان في الموان كتعطيني بلس لان كنحتاجوه ضروري. البلس فوا الموان كتعطيني موان. موان فوا البلس كتعطيني موان. بلس فوا لو بلس كتعطيني بلس. داكوغ. دونك في هاد العمليه هذه هاد لو موان ديال لوبيراسيون تاثر ليا على لو سين. دونك موان فوا بلس كيف قلنا في القاعده. الموان فوا بلس غتعطيني الموان. دونك غادي سورا 3 موان 5. داكوغ. كي قلنا ما عمرنا ما كنقصوا العدد الصغير من العدد الكبير، دائما كنقصوا العدد الكبير من العدد الصغير. اول حاجه دابا هنايا كنعتبروش هذه اوبيراسيون، كنعتبروا كل وحده عندها الاشاره ديالتها. داكوغ. حاولوا تفهموها. دونك غادي ناخذوا الاشاره ديال لو بلي غران سي 5 لان دخلنا هاد لو مو على دخلنا لوبيراسيون على لو سين. دونك ولات لوبيراسيون في لو سين سي لا ميم. داكوغ. دونك غناخذوا الموان 5 موان 3 سي 2. دائما في المخيلات ديالنا كنقصوا العدد الكبير من العدد الصغير. اول حاجه كنحطوا لو سين ديالنا، ابخي كنقصوا العدد الكبير من العدد الصغير في المخيلات ديالنا حسب الابتدائي. نمشيو نكملوا لا كولون ديالنا. قلنا عندي بي هي 5 كندخلوا عليها واحد لو موان. دونك نحطوا لا سوليسيون ديالنا باردون سي موان 2. غناخذوا لو بي ديالنا غندخلوا عندي 5 نضربوها في واحد لو موان غتولي هي موان 5. داكوغ. هنا فاش كنقولوا بي راه كتعني هاد بي هذه راه كتعني بلس بي، يعني البلس بي ضربناها في واحد لو موان غتولي ليا هي موان بي. هي هاد القاعده اللي قلنا هنا بلس فوا موان ايت ايغال موان. اون كونتيني. غنمشيو لوبيراسيون ديالنا. عندي ا سي 3. بي ما غنخدموش بالبي الاولى، كنخدموا بالبي الثانيه موان بي. لوبيراسيون ديالي هي بلس كنحلوا واحد القوس كنخدموا بالبي ديالي هي موان 5. شنو قلنا قبيله في واحد الملاحظه اللي كتبت لكم؟ قلنا الموان فوا البلس ايت ايغال الموان
والبلوس فوا الموا ايتيغال الموا. يعني هادو شنو كيعني الضرب دائما تبادلي. داكوغ لوردر ديال الضرب ما كيتبدلش، واحد في زوج ايتيغال 2 2 فوا 1 سي 2. داكوغ بلوس فوا الموا سي موان، الموان فوا بلوس سي الموان. هي هادشي اللي عندي هنايا. ها هي واحد دابا هنايا قبيله ضربنا الموان في البلوس باش عطاتنا الموان، دابا غنضربوا البلوس في الموان غادي تعطي ليا 3 موان 5. غيكون الخارج هو موان 2. هذه بالنسبه لا كولون الاولى ها شنو خرج لينا، وهذه بالنسبه لا كولون الثالثه ها شنو خرج لينا. الا لاحظتوا عندنا نفس الخارج. دونك كنتمنى تتبعوا لا فيديو مزيان باش تفهموا لا ميثود. داكوغ نمشيو قلنا 1 2 3 4 لا كاتريام لين. الكاتريام لين ديالنا عندي موان 3 كتمثل ليا موان 3 بي كتمثل ليا موان 2. نشوفوا لوبيراسيون شنو كتقولنا. كتقولنا ا موان بي، دونك الا ديالي هنا هي موان 3، لوبيراسيون هي موان، لو بي ديالي هي موان 2. توجور كنحتاجو الملتيبليكاسيون. داكوغ كنضربوا عندي توجور دابا درت الملتيبليكاسيون غادي نلوحي ان شاء الله وغادي تزيدوا تفهموا اكثر. دونك عندنا اول حاجه كنقادو لوبيراسيون ديالنا هي موان 3. هاد الموان في الموان شنو كتعطي ليا؟ قلنا لو موان في الموان سي لو بلوس، عطاتها ليا هي بلوس 2. عاد غنكملوا لوبيراسيون ديالنا. غادي نقارنوا الاشارات، كناخذوا الاشاره ديال العدد الاكبر، لو سين ديال لو بلو غران نومبر سي موان، حيت 3 هي الكبيره غناخذوا الاشاره ديالتها. عاد غنديروا لوبيراسيون اللي كنعرفوا ديال الابتدائي، هي العدد الاكبر ناقص العدد الاصغر. هنا راه واخا ما كاينش الاشاره، واخا ما كايناش الناقص بيناتهم، القاعده كتقول لنا اشارتين مختلفتين كنديروا عمليه الطرح. دو سين ديفيرون كنديروا لوبيراسيون دو سوستراكسيون. اشارتين مختلفتين عمليه الطرح. اشارتين متماثلتين ميم سين كنديروا عمليه الجمع. داكوغ ميم سين سيتادير الا عندي بلوس بلوس كندير جمع، عندي موان موان كندير جمع، عندي موان بلوس كندير الطرح، عندي بلوس موان كندير الطرح. دونك غادي يكون عندي موان 3 بلوس 2. الطريقه اللي كنعرفوا ديال الابتدائي هي 3 ناقص 2 في المخيلات ديالي سي 1 موان 1. في الاول غتبان لكم كومبليكي ولكن افيك لابيتود سا سرا فاسيل. عندي موان بي، دونك انا عاطيني في هاد لا كولوم بي، دونك عندي موان بي شنو غادي ندير؟ غناخذ موان 2 غنضربها في واحد الموان، يعني موان فوا موان 2 شنو قلنا؟ الموان في الموان كيعطيني لو بلس، غتولي عندي بلس 2. غنمشيو لوبيراسيون ديالي، غادي ناخذ الا ديالي اللي هي موان 3. شنو لوبيراسيون اللي بيناتهم؟ هي بلس. ما غاديش ناخذ لو بي ديالي، غناخذ موان بي. الموان بي ديالي شنو هي؟ راه حنا كتبين لنا موان بي واخا كتبان لنا بلس 2، حنا راه ديجا حسبنا عطاونا بي وضربناها في واحد الناقص اللي هي موان بي باش ولات لنا بلس 2 بلس 2. داكوغ قلنا بما ان عندنا الاشارتين مختلفتين راه واخا هاد لوبيراسيون بلس ما كتاثرش ليا نقولوا لا حقا نديروا عمليه الجمع، ما غنديروش عمليه الجمع. كيفاش دايرين عندنا الاشارتين ديال العددين مختلفين؟ دونك اوتوماتيكمون الطرح غنديروا موان 3. البلس في البلس شنو كيعطيني؟ هو بلس 2. داكوغ شنو غادي يعطيني؟ هي موان 1 سي موان 1. نمشيو لا 5e لين جو بونس. دونك 1 2 3 4 6 5. دونك عندي ا موان بي. داكوغ الا ديالي سي 4، البي ديالي الاشاره الاخر هي موان بي موان 1. داكوغ اشارتين مختلفتين اوتوماتيكمون عمليه الطرح 4 ناقص 1. كنشوفوا بعدا اول حاجه كنحطوا لو سين ديالنا، كناخذوا لو سين ديال اكبر عدد. اكبر عدد ديالي هو 4، السين ديالو هي البلس واخا ما مكتوباش الاشاره كنحطوها هي البلس. كنديروا عمليه الطرح اوتوماتيكمون. هنا راه باينه عندنا اصلا مكتوبه لنا العدد الكبير ناقص العدد الصغير. لو كانت عندي كان ما كانش العدد الكبير محطوط، دائما كنقولوا في الطرح كنسبقوا الكبير على الصغير، كتعطيني 4 ناقص 1 هي بلس 3. انا عندي بي شنو كتساوي ليا بي؟ هنا هاد بي هادي باش تعرفوا واحد الحاجه، هذا او بي هادو اعداد ارقام حرفيه، وكل مره شنو كنمثلوهم، كل مره شنو كنعطيهم. بحال مثلا غنشدو شي بوبي وغادي مره نلبسوها كسوه حمراء، مره نلبسوها كسوه خضراء. دابا شدينا بي، مره لبسناها الرقم 2، مره لبسناها الرقم 1، مره الى اخره باش تفهموا. دونك خدينا بي هنا في هاد لا 5 لين لبسناها
الرقم واحد. داكوغ هي بي ولات عندنا هي واحد، ولكن حنا بغينا ندخلوا عليها واحد المواه، غنديروا هاد البي هادي غنضربوها في واحد المواه. شنو لبسناها واحد، دونك هاد الواحد حتى هو غنضربوه في المواه، غتولي عندي هي موانزه. داكوغ غادي ناخدو لوبيراسيون ديالي جديده، غادي ناخد الا شنو قلنا سي 4. العمليه اللي بيناتهم هي بلس، ما بغيناش حنا بي، بغينا دابا موان بي. موان بي ديالنا ديجا بحثنا عليها هي موانزه. داكوغ بما ان واخا عندي هاد لوبيراسيون بلس، خصني نرد بالي هاد لوبيراسيون كتدخل على هاد لو سين هادي كيتشونجا كلشي، كتولي عندي هي 4. قلنا الزائد في الناقص كيعطي ليا الناقص. قلنا عندنا اشارتين مختلفتين اوتوماتيكمون عمليه الطرح. اول حاجه قبل ما ندير عمليه طرح او جمع كناخذ الاشاره اللي انا محتاجها. اللي محتاج كان عندي اشارتين مختلفتين كناخذ الاشاره العدد الاكبر سي بلس. كندير عمليه الطرح هي 4 ناقص 1 سي سي باردون سي 3. D'accord, donc هذا هو la solution ديالنا. on va noter le résultat ici c'est plus 3. اي ميرسي. هذا هو الحل ديال التمرين ديالنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجه يحطها لي في الكومونتير، نزيد نشرحها في لا فيديو في اون اوتر فيديو. دابا نديرو ان شاء الله دي زيكزارسيس دي زوتر زيكزارسيس، وغادي ندير الدرس ديال الملتيبليكاسيون ديفيزيون ان شاء الله في اقرب وقت. بالنسبه اللي ما شافش الدروس ولي زيكزارسيس اللي درنا ديجا غادي يشوفهم في صندوق الوصف عفوا. ما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، ودعموا القناه، وكذلك تشجعونا باش ان شاء الله نخدموا ونزيدوا لقدام ان شاء الله باذن الله. شكرا.